اهلا بيكم في فيديو جديد على قناة توب 5. واللي اول مرة يشوفنا، احنا قناة متخصصة في ترشيحات الافلام والمسلسلات. اشترك فيها وفعل الجرس واستنى كل جديد. النهاردة معادنا مع الحلقة الاسبوعية المفضلة من سلسلة افضل 5 افلام انيميشن في التاريخ. معادنا النهاردة مع الجزء السادس، واللي ما شافش الاجزاء الخمسة اللي فاتوا هسيب لكم في وصف الفيديو تحت لينكات للحلقات دي اللي كانت جميلة جدا. وزي ما تعودنا، سلسلة افضل 5 افلام انيميشن في التاريخ عبارة عن 5 افلام، 4 أفلام جداد وفيلم كلاسيكي. الأفلام المرة دي اخترنا أغلبها أفلام 2023. حلقة حلوة قوي، اوعى تفوتها، وهستنى ترشيحاتكم للجزء السابع في الكومنتات. ويلا بينا نبدأ. في المركز الخامس فيلم كوميدي من إنتاج 2023 بيحكي عن عالم الآثار سيلفستر كارنابي اللي اكتشف مقبرة الأميرة نفر، وكان جاي يصور لحظة دخول المقبرة وفتح التابوت، لكنه اتفاجئ إن التابوت فاضي. ولكن من الكتابات اللي على التابوت واللي موجودة في المقبرة بتقول إن المومياوات زهقوا من السرقة وهربوا من التوابيت ونزلوا تحت الأرض في عالم موازي اللي عايشين فيه دلوقتي عادي جدا. وبنقابل في العالم ده توت، ده دنجوان العالم ده اللي كان متسابق عجلات حربية درجة أولى، واخوه سخم والتمساح الطيب بتاعهم. وكان في العالم ده الأميرة نفر بنت الفرعون اللي اختاروا ليها بالغصب الأمير توت يكون عريسها، وهو لا عايز يتجوز ولا هي عايزة تتجوزه، ولكن بالإجبار كده. وبأن الملك قرر كده فادى لتوت خاتم الجواز اللي لو ضاع منه هتكون حياته انتهت. ولما جه توت يحطه في مكان سري في مقبرته اكتشفوا سيلفستر وخده وهرب، ومبقاش قدام الأمير توت غير إنه يرجع الخاتم ده بأي طريقة. يا ترى هيعمل إيه؟ ده اللي هتشوف في أحداث الفيلم. Wow! Great! What an adventure! It's beautiful. Walk like an Egyptian. Oh, look! We can use a human chariot! Come on! في المركز الرابع فيلم أوكراني من إنتاج 2023 بتدور أحداثه في وقت كانت فيه الغابات الأوكرانية كان ليها أسرار وألغاز كتيرة جدا، ومنها الغابة اللي في فيلمنا النهاردة اللي هي موطن للمخلوقات الأسطورية. والغابة دي بتحرسها قلب الغابة مافيكا اللي مسؤول عن حماية الغابة من أي اعتداء من البشر، لحد ما فيجي يوم ويدخل الغابة عازف ناي اسمه لوكاش اللي بيحب يروح أماكن بعيدة عن الناس عشان يعزف لوحده عشان محدش يضايقه. وفي يوم لوكاش وهو بيعزف جوه الغابة قابل مافيكا ووقعوا في حب بعض من أول نظرة. وبحكم إن لوكاش من البشر بقى الاتنين دول بيمثلوا خطر كبير جدا على الغابة. يا ترى بقى إيه اللي هيحصل لما مافيكا تبقى في اختيار ما بين الغابة والحب؟ ده اللي هتشوفه في أحداث الفيلم. The language of wind and rain. Listen, listen to know me well. Your music is the real magic. Start the forest killer! Now my heart is full of something that will never die. What's wrong with this one? في المركز الثالث فيلم من إنتاج 2022 بتدور أحداث الفيلم حوالين كلب سوبرمان كريبتو اللي جه معاه من كوكب الأرض زمان. وبيحكي الفيلم عن تعاونهم سوا في مواجهة تهديدات المدينة بسبب ليكس لوثر. وبعد كده
بيهاجم سوبرمان قطة غريبة بقدرات غريبة اسمها لولو، وبتخطفه وتخطف معاه فريق جاستس ليج كله، ويبقى مفيش قدام كريبتو غير انه يكون فريق جديد عشان يقدر يرجع سوبرمان ويعرف سر القطة لولو دي. فريق كريبتو كان مكون من الكلب ايس والخنزير بيبي والسلحفة ميرتون والسنجاب تشيب. يا ترى بقى هيقدروا ينقذوا سوبرمان ويعرفوا ايه السر ورا القطة ده اللي هتشوفه في احداث الفيلم الروعة ده. When one has an abundance of power, they have a certain duty to use that power to... Sorry, you were saying something? How much did you have to drink? I had 2 toilet bowls and a bidet. Bidet too, which is crazy. I didn't even know that was a thing, but it's like a dog water fountain. Oh. Out of the way, cat child. Ace, deploy canine shield. What is a K9? Evade! Excellent shielding. That seemed incredibly painful. Anybody want to switch? في المركز الثاني فيلم من إنتاج 2023 بيحكي عن المعلم سبلينتر وأولاده بالتبني ليوناردو ورافائيل ومايكل أنجلو ودوناتيلو، اللي سبلينتر مش بيعتبرهم تلامذته إنما بيعتبرهم أولاده فعلا. طبعا سبلينتر عنده تحيز قوي جدا ضد البشر، وده اللي كان عامل خلاف بينه وبين أولاده لأنهم نفسهم يكونوا جزء من العالم اللي فوق الأرض، وإن الناس في نيويورك تحبهم وتقبلهم، وده اللي خلاهم يتعاونوا عشان يقدروا يهزموا جيش الحيوانات المتحولة من أتباع سوبر فلاي زي روك ستيدي وبي بوب وليزر هيد. يا ترى بقى هينجح السلاحف بمساعدة المراسلة إبريل أونيل إنهم ينقذوا المدينة ده اللي هتشوفه في أحداث الفيلم الروعة ده. Roll with us. Humans are never gonna like us. So we gonna let the mutants rule the earth. Peoples, they got to go. Okay, sort of a twist. We can't stop him. We gotta try. 6 in the morning, police at my door. Can I check it? Go, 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 go! My son, Michelangelo, you have heart. Donatello, you have wisdom. Raphael, you have bravery. And Leonardo, honor. Enough talk! I dream about fighting every night. You've got a rage problem, right? snap. It's not a problem. Can I check it? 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 في المركز الأول النهاردة معانا الفيلم الكلاسيكي. اخترنا النهاردة فيلم كوميدي حلو قوي من إنتاج 2005 بيحكي عن فيكتور، الشاب الخجول جدا اللي في يوم فرحه على عروسته فيكتوريا اللي أهله اختاروها ليه، ساب الفرح قبل ما يبدأ وراح على الغابة عشان يتدرب على خطاب الجواز اللي مكسوف جدا إنه يقوله قدام الناس. وهو في الغابة بيحط فيكتور خاتم الجواز على فرع شجرة وكأنها فيكتوريا، وبدأ يقول وعود الجواز زي ما هيقول قدام الناس بالظبط، عشان بعد ما يخلص يكتشف انه كان حاطط الخاتم مش في فرع شجرة، لا ده كان معلقه في صباع هيكل عظمي لعروسة اسمها إيميلي، ودي اتقتلت يوم فرحها عشان يلاقي نفسه في مصيبة كبيرة لما تاخده معاها في عالم الأموات، وهي مقتنعة تماما ان هو طلبها للجواز وهي وافقت. يا ترى بقى هيعمل ايه عشان يقدر يرجع تاني للعالم بتاعه؟ ده اللي هتشوف في أحداث الفيلم الروعة ده اللي يستحقه بكل جدارة يكون معانا هو النهاردة المركز الأول. I'm not dead. About a timid young man. Victoria! And the love of his life. Sounds creepy. Can a heart still break once it's stopped beating? A tragic tale of romance, passion, I feel the same. and a murder most foul. He's married to a corpse. What a cutie. You should have seen him with fur. Tim Burton's Corpse Bride. This is gonna be good. لو ترشيحاتنا عجبتكم اعمل لايك للفيديو واكتب لنا رأيك في الكومنتات، ولو لسه مش مشترك في القناة اشترك وفعل الجرس واستنى كل جديد. خلص الكلام، سلام.